الكل الوقت بيستعد لتجهيز مسلسلات رمضان 2023 في السباق الرمضاني الجديد لهذا العام، لذلك سيكون السباق هذا العام في رمضان غير عادي. وكما تعودنا على برنامج معشوق الجماهير رامز جلال في الوطن العربي، واللي بيكون في وقت الفطار مباشرة، واللي بيتعرض بعد أذان المغرب على قنوات MBC مصر. ومن أكتر الأشياء اللي بتبحث عنها الناس الوقت في العالم العربي هي فكرة برنامج رامز جلال هذا العام رمضان 2023، وكمان الأحداث اللي هتحصل فيها وفكرة البرنامج وفين هيتم تصوير البرنامج، واللي بيتم تصوير الحلقات في سرية تامة، ودي بتكون مسؤولية فريق العمل القائم على تنفيذ الفكرة. ومن هنا بدأت تتنشر تسريبات عن برنامج رامز جلال 2023، وكانت من ضمن التسريبات ديت فبركة رامز جلال للمقالب، حيث تم تداول فيديو يثير الجدل حول فبركة رامز جلال يجمع الفنانة آثار الحكيم مع رامز جلال بإحدى حلقات البرنامج، وظهرت فيه آثار الحكيم منفعلة بالفيديو موجهة حديثها لرامز جلال قائلة: أنا هاخد دبل الفلوس اللي خدتها، لا معلش يا أستاذ يا منتج، أنا متقلة التساع حوار وخلاص، لكن كل التمثيليات ديت معلش متأسفة جدا. وده هنا بيعرفنا إن فريق العمل بيكون متفق مع الضيف قبل الحلقة. لكن بقى مش هطول عليك وتعالى نتكلم بقى عن فكرة البرنامج. ومن ضمن الأفكار المطروحة دلوقتي رامز شبح القصر، وبتدور أحداث الفكرة إن فريق العمل هيقوم بإقناع الضيف بتصوير مشهد في قصر عمره أكتر من 200 عام، وهنا بقى بيبدأوا تصوير المشهد، وعند دخول الضيف بتنقطع الكهرباء وبيتم إغلاق باب القصر، وفي اللحظة ديت ما بيفضلش إلا شخص واحد مع الضيف، وهنا بتبدأ أشياء في القصر في السقوط، مع ظهور أيضا الأشباح في الظهور والاختفاء. وبهنا بقى بيستغل رامز جلال الموقف ويبدأ في الظهور بشكل شبح ويختفي، وبكده الضيف بيترعب، وبعد كده رامز بيكشف وشه والحلقة بتنتهي. والفكرة التانية بتدور أحداثها إن فريق العمل هيقوم بإقناع الضيف بتصوير مشهد في أفلام هوليوود، وبيبدأ المشهد، وطبعا هتكون بتدور أحداث المشهد عن تصوير مشهد رعب. وهنا بقى رامز جلال بيستغل الموقف وبيبدأ بقى يخوف الضيف، وبيبدأ هنا بقى المشاركين مع رامز جلال بالمشاهد التمثيلية. لكن هذه الأفكار مش هناخدها على إنها الفكرة اللي هيتم تصويرها في رمضان 2023 هذا العام، وربما يكون هناك فكرة أخرى بيتم تصويرها الآن. لكن فكرة برنامج رامز جلال 2023 ستكون أكثر تشويقا من السنوات الماضية. انتظرونا في حلقة جديدة، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.